هذا مو صالون. فشلتنا فشلتنا قدام الوادم كلها. لك وقف لي ولك ما مصدق. تعاي تعاي، دمشي دمشي دمشي. بويا رجل كوراني. لا. شنو اللي غملت عربي؟ دمشي دمشي، خلينا نشوف ليش بدلات. ظلم بوش. مساء الخير خالد. هلا خاله، مية هلا. امر خدمه. ايش عندكم معرض مال سيارات؟ إيش؟ هو غير مال بدلات. ايش لا تفشلينا، اخوي رايدين بدله لهاي الحلوة. يا حلوة قددها جدتي. وشنو مقددتك؟ كتبوا حقه خايس عجيب مع عباس وشغل مضبوط. انا حلوة. اقول لك. شوفوا هاي البدلات يا ولي عندكم سهلة بخدمتكم. بعد روحي. ايش قد الاسعار؟ هسه شوف البدلة وسهلة بخدمتك بدل العين. شنو يا روحي؟ يما وديت ام عباس. شنو هاي شيء؟ لا. اكل حشيش. انت ما جوعانة؟ شنو هاي شاني؟ شوف قاسم اذا تلبسينها. شوف البدلة. معاوية. لقيت اللي يناسبك. شنو هو؟ وتخبل. شنو هو؟ تموت تطلع عليك. تعال شوف الحمر. ولا الحمر. هاي الحمر. مويا. تموت. رومانطيات. لا حبيبتي حبيبتي تطلع عليك تموت. اي ولا بيت هاي اذا تلبسينها طلعين يزيد. يزيد لا شافته لا شافوا شو شابه. من قدام الوادم قدام الوادم قدام الوادم ما يخالف. ويا على مود. قدام الوادم قدام الوادم لا تفشلونا. يلا يا روحي. هسه حبيبتي هاي تخبل. اي ولا كنا بهاي بها ارماز. لا مو ارماز، هذا كريستال. احنا عندنا بغير دولة هناك استغفر الله، ما نسميه. عندنا غير سوالف. لا، هاي حبيبي. تعبانة جبتها هناك منك جاتني. لا. كريستال. بس سمعيني، بطل هذا احنا نسميه كريستال. يما هم اخاف من اللي سماني لا تقوله. حبيبتي بس لا تفشلينا، وانا راح يقلب لونه هذا. انا راح اعيشك حياتك بهاي البدلة، والنوب اجيب لك بعد احلى. يما شو تجيب لي بعد احلى؟ هو احلى من الاحمر. لا حبيبتي اكو نوب وراها ابيض مال زفاف. احمر حمور من لبسه شطه. تعال تعال. على عناد ام العيون كلها. تعال، اهلا تعال. اهلا اهلا، وين ما لا اخذتني؟ تفشلينا وترقصين قدام الوادي. يلا يلا فرحانة ما مصدقه. هذا يفيد ان شاء الله. يا البرده هذا هاي طابع. البرده ما تهلي. لا عفوا عفوا، هاي انا اختار لك لجديشه بس شوف غير مدير على مود شنو تبتين عندك. ابوي يفيدك بيها حتى. يا هاي السنة كلها مع دحاشي انت دحاشيه. هسه من اقول لك ما نجيبها ويانا. انا اروح ابوك ما انا مدير. لا هي. لا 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 روح اي والله. لا هي هاي هي. وانا تعال شوف لنا البدلات. عندك هيك بدله. مش ما لازم. والله. شو حركة يتحرك؟ ما ابوي تاكل. surprise مفاجأة. يا هاي. اليوم هاي وجه. ام العيون وانا الطفرة من عندها. حسبالك الطفرين بس الله ممكن خاله. لا تعاين عليها لا تعاين لا عليها. لا خليني بالله نشوف هاي ونوب ارجع لك. شو نشوف هاي؟ ها؟ شوف. ليش؟ شوف. لا لا. شو نشوف؟ بس على كيفك على كيفك، انا ما قلت لك اخونك. أخوك. لا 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 خلينا نشوف وبعدين نرد. شلون تخيل؟ هلا. شلون زين؟ بس انا اول ما شارك. بعدين انا اول تاتو. شنو هنا؟ ايش عندك هنا؟ شوف اخلاق الشر. اي. حسبالك انا ما ادري. منين دريت؟ انا في غنى عن هذه المواضيع ها. أي. جيت وراك هنا واشتغلت، الله ممكن اشتغلت. انت اشتغلت. بس أنا- على هاي الوقفة 25 طن يوميا. شنو؟ هلو على 25. على هاي بس لسان طالعين. اذا سويت لهم هذا اي 30 ويا 40. كبرانه كبرانه. زين اقول لك انا قاعد سويت شيء ايش قد يعطوني؟ ما يعطونك. ليش؟ key card ما عندك. نعال ما عندك. شنو ال key card هاي النوب؟ شنو هذا ال key card عندكم بالعراق لا هذا؟ نعال بس انا والله ما اختارت لك واحد. 45 كافي خيي. يعني شنو هاي؟ شور والنبايع. دخلنا نشوفه وارجع لك. وين شو نشوف؟ خلنا نشوفه بس خلنا اركض بيها دخل اركض بيها. شوف شنو عجب؟ شنو عجب؟ اي دخلنا نشوف خلنا نشوفه دخلنا نشوفه. الله حبيبتي. شنو هاي اليوم؟ شنو هاي؟ ما لك علاقة ما لك علاقة، بعدين انا ارد لك. روحوا روحوا اختار انت بدلات وبعدين ارد لك انا انا. وانا مخيت ام العلوم نروح ندور. لا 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 عوف ام العلوم. داليت لك بدله. يلا وشنو؟ مين مين؟ انت قاعد نايم الولد خالد. لا لا ما اقعد اجي وياكم. اخذه يمك. لا لا اجي وياكم. ابقى يمه شوية. لا مش غير لا لا احنا نسوان نسوان. ما نسوان لا ما شنو سوالف نسوان. نسوان كان شنو غير رجل؟ طب يم النسوان يم النسوان. ماشي ماشي. شو رجال ضايق. اجت صاحبتها وخذت. والله. تخاف من عتي؟ لا اكو واحد يخاف من مرة. بين بين دق دق العم دق. والله خيم مجدت لك بدلات. يا بعد شوف قلبها. شوف هذا بس ما يناسب جسمك. لا ما هو زين هاي. شوفي لي هاي. يا باس سيراميك. شوف هاي شوف انت بس باعي. يا بهارات. تعال تعال تعال. يا بتعود خيتي شمال شمال كيف لبها العرس. يجي ببالي الله اكبر. شنو هذا؟ الله، شوف هاي غنت بها اليسا قولي احبك. إيه. مال كاظم مدلل ماكو؟ كاظم مدلل. هاي اجرتها بنين لا المسوي. تمد عليها خطيه تستحي. بنين المسوي اجرتها. هاي دعاية ما جاء ما لك شغل بيها. بس نقدر احنا ليش ما نلبسك احسن؟ والله كل ساعة نلبسك واحدة وتشوف فيها تناسب. ها؟ خذ عبايتها ام كريم. كارش كارش. تعال وراي، تعال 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 تعال. اظن حامل وانا بعدني. هسه هاي عاشتي خلاص، شنو قبل مستعجل يريد له والله ورده. العظيم، والله العظيم طلعت تخبلين. الله. بعد روحي. انت ما لك علاقه، ما لك علاقه انت. شنو مو حلوة؟ والله مو حلو. بعد اذا شيتم ويانا شملنا. يلا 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 يلا. عليها تقول وقف. لا تغطين علي. يلا. لا تغطين علي. تعاي. اخويا حبيبتي. تعاي. شنو سلمت بيه؟ تعاي، ايش انا لابسه؟ الك حبيبتي، شنو كلبت بيه؟ بعد روحي. بس هاي البدلة مو صارفين عليها تور مال برده هواي. شنو ثقلها؟ شنو هالبدله؟ عجبتك خالي؟ تخبل. الله. اصلا هي حلوة. هسه انا اريد اوديها بعد لام الصالون، انت تروح تحاسب بعد خالتك. انا حاسب الولد. وانا راح اوديها وأنت لام الصالون. بس قولي لها دير بالك عليها. شنو تدير بالك؟ تسويها حلوة. تسوي؟ لا احلى من هذا الجو. إيه. راح اخليها شوية تلبخها. يلا يلا ماشي. يلا يلا ولد، يلا يلا يلا. سالم سالم، خايف شوف الرقعة. يلا bye ماماتي، يلا bye ماماتي. اساور. ها سيف. كملتيها للحجيه؟ لا فد شوية. يلا على السريع يلا. جاية. ابوك شوفوا تمام حلفتي. مالت العباية على حتى الباطات ياخذون شيء. يا بعد روح. كل شيء عندهم. هو انا اهم شيء. كل شيء عندهم. نانو وهذا اللي يصير بالحوار. نانو. اي. ليش ما تشتري شراب ترى احسن لك؟ شو ما كانك. على الشريحة. ما يفيد. نانو هي تطلع. اريد تصير حلوة. بس شوف مبوش، الله شوف الوقت. مبوش. فلوس اي. هاي لا. كرافه فلوس. يوم ما اخذها بالنعال اقتلها. المالك ياخذ منها راتب. هيك هيك. وقت. لا ايش حصل؟ والله والله وقت. الله يساعدك مبوش. الله يساعدك. شلون؟ هلا سلمت لك على الدجاجة مال الماي غير نسوان. انا وصيته. مو ويانا. لا. ايه علاقات. ام الوسخ قبل كلب ما يعرفها بالشارع. اثنين كنكاتكي. شنو؟ كنكاتكي. شنو هذا كلب؟ هذا يغمسون به. اريد عليه جبن زايو. شنو بوشه؟ بويسه هاي بزونه صغيرونه، بوسه يسمونها. إيه، بس المثقفين سوالفهم وايد. اوي سيدي دوخه. من انت؟ بوشي ما عرفتيني؟ يا انت. ايش اشوف؟ ادري بيش حاطه ريحه جديدة وما عرفتيني. رخيصة بس يا انت. شنو؟ مبوش هاي من مبوش مو مني، من مبوش. هي بيها ريحه. شنو ما عرفتني؟ وشنو تعرفوني يا لا يا عفوا. يا هي. من انت؟ سوري ما فيتي. حتى تكتب بالعصا. خايسة سويت من قد القعدة. تريد قلبي؟ بوش. حبيبة العمر صديقة. شعر تشتغل صالون شلون؟ شعر ديها. اقول لك رحمه لامك بس سكتي بس سكتي، خلينا ناخذ له فره بالكريسي. اي والله الفطر هذا ابو الفرة. اي والله خابرين هذا ابو البيتزا خلينا نحاكي. هات هو ده يتصل. How are you? لا والله. I am fine, thank you. Yes yes. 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 I'm Bosch and أم عبيد. اي انا ام عبيدي. يحكي وياك. انا وانا قايد. ها هاو هاو ما اعرف ما اعرف انا قرايتي. عظم. خيم بوش ارجع شغلك. احنا جايينك بشغله خاله. صدق؟ صالون صالون كذا. الله. اشترد موجود عندي. شوف الحركات. الصبح ل7 الصبح. كله موجود. هاي اليوغا، هاي اليوغا. اليوغا. اي هلا اقول صاير عندك مرونة وليش كاف استحي. سمع الخرخشه. اقول شنو لابسه مفاتيح والواقي. ستريت لابسه لك. ابو الحجي. اظن عفت المبادئ. لا مبادئ شنو؟ عفت البساتين. بساتين صالون. رجع لك عندنا موضوع ياك. رجع رجع يلا. إيه. يلا لا دور. اختي لا احترمينا احترمينا. رجلك نسيت نسيت نسيت. ما بيت. هاي روح. شوي طينا مجال حتى طيح لك من السعر. اختي ام العلوم خليني اسجل لك. شنو تسجلين احنا غربه؟ غير اسجل. اسجل انت شو ما شلون صايرة؟ المتطلبات العدشن. متطلبات شنو السالفة اختي بوش؟ انت ما باركتي لنا لاختنا ام شو اسمك انت؟ ام عبيد. ام عبيد. ام عبيد، ام عبيد. شلون؟ اكيد مفاجاة surprise. انا هالايام ذبت. علي ما انا باركلها طارينا شنو؟ راح تعرس. بعد. العيد الشر عليك. اي شو تعرس؟ قصدي يعني مرة كبيرة، مرة كبيرة وتعرسي ما لقيتي. لقيته عباس موجودة من الاخير. كوراني. عوده وبحر وبسمته شدته بعد وين تكبر؟ اوكراني خيبه بالقاع. yes okay yes yes. يلا. اختي فاحنا شو رايدين؟ شوي ترتيبات، شوي الحاجب، شوي نظارات. ليزر الوجنات. عندك هنا الحواجب. نانو. عوسي نانو على قولتك. إيه. تاتو. ما اعرفه. الرموش بس حلقك خايس شوي. روحي الفدوه الحرقم والوسخ زهجه. خشمك يراد له هنا منا شوي تضعيف. جاي تكتبين؟ نحف يراد له. اي يعطي تمارين، كورس تمارين. يراد لها نفخ وشفط. يعطي كورس تمارين خشمه. هذا كل شيء يسوونه منا شنو؟ البوتوكس. هذا تكساس. هو هذا بوتوكس بوتوكس. شنو هو؟ بوسكوس. خلي احنا نحاكيك على بوسكت لاعب ريال مدريد. بس كتب هذا شاي. اي. بعد عوزك والله اذاناتك. والله هي تردين الزراعة غير تبديل وجه شوي عليها. ما يريدني بطل بس عينك. وجهها كله يكون يتبدل. يكلف اختي ام العلوم. شو يكلف؟ الشعرايه بربع مال وجه. هاي الحف. يا اخي لو تاخذين على المترس ترى جاو وجاك كله شعر. الحف بورقه. كريستو عمل ايش قد؟ الحف بورقه. التاتو ورقتين. ليش؟ مو كاتبين جوا بالعرض 50 الحف؟ عيني لا. هنا عندنا $100. $100. هنا $200. شوف ام الوسخ. هنا $300. تعرف ما كاظت لها. الشفه والسنون $500. يعني كله بيش يصير؟ 10 ورقات. 10 اوه. اعطينا مجال خالد. اسمك واسم امك. اسم ام عبيد. ام عبيد. ام عبيد. ياهو. ام عبيد. شو اسمه هو؟ ام امك شو اسمها امك؟ ام حسريه. اقول لك شو تسوي؟ جاي تاخذين اخيرة؟ هاي اجراءات مركز. ام عبيد ضاغطتهم. ام عبيد حاصره ضاغطتهم. اي. يلا ام عبيد ضاغطتهم ضاغطتهم بالفيس هذا. يلا عيني تفضل انا هنا المركز. تفضل تفضل. سويني $500 $500. عيدين علي. عفوا عفوا. يلا يلا. خيه قامت بلكت تجفتينها شوية. في ترى قبالك يا عيني وسكتي خل اشتغل. اي ام عبيد. اقول لك خير شو مسوي دياتك كل شعر. هاي ما فارغة ما فارغة. اوه شلون بس مريني الواد خليه يشتغلونك. صدق وين لقيتي هذا؟ لقيته وش هذا اورجراري. شلون؟ واحد من العزير خي. من العزير. خي ام العلوم تعال قدك. شنو؟ شوية ما رخصتك؟ تخلصني ونروح عليك ما نعطيها ولا ربع. بس هاي سهلة، الفلوس سهلة. احنا ايش قاعد يصير حسابنا خالد؟ قلت لك عاد شو ورقات. تقول تنبح. يلا يلا كم يلا يلا. يا وجهك يابس. عليك وعلى وشك. والله. خي بس ما يا تفل علي. انا شلون بطردتنا منه؟ يلا. انا اساسي البودي جارد مالتي. انت بودي جارد قبل هيشه ما عندها. قبل كلب بالباب ما ينبح. نفسك. يلا. مو زين مخليها تشن بصالوني. هلا اقول لك خي ايش كثر كلفك المركز بكبره؟ الله لا يكذبني 10 دفاتر. ايوه اول وسخ 10 دفاتر. هذه كذب شوي. الكذب؟ حطي له دهن خي. الباب مجيب. خلصنا منها. خلصنا اي. شوي وخر عني وخر. دفاتر 10 دفاتر. شوف كل ما. طيب شوف الوقت. وقت خيب انا ما شي قلوب انا والله تعرضت ازياء ساعة اسوي هيك ساعة اسوي هيك. اي اقول لك إيه. شنو هذا يبيعون بيه بالتقاطع اذا ما ادري شنو هي. يرقمون عليك. خي مال باط. مال باط. ايش تشتكي؟ خلاص روحي الفدوه. كون تعفرينها احسن. ما ادري بما تجي. قناع قناع. والله مش قناع هذا. مو هذا مو هذا كافي. اطفر. دوختني والله. اقول لك. ها. ظلوا قاعدة وين رايحة؟ نسوي جيهي؟ يلا سوي جيهي كم نسوي له؟ وين راح هذه؟ وين راح؟ هذا وين راح؟ ماكو وين راح؟ وين راح؟ بكسره. ماكو. شوف الركضه. اي شوف الركضه كلها هيك تهز. اخي ما ادري وين راح. ما ادري وين راح. ما ادري وين راح. وين راح؟ وين راح عندي؟ ام العلوم؟ ام عبيد؟ ام عبيد؟ ام العلوم؟ وين شرتين؟ وين شرتين؟ انا ما دامت الفرحة. شكو؟ ما تدري خابرون رجلها توفى. بالافلام مو هيك يسوون؟ بالافلام لا هيك. اي شلون والله عيد مال الافلام؟ حسابك يمي يمي اختي العزيزة. قيمة طول. حسابك وين يمي. البودي جارد مالتي؟ خاف تيشيرتي. سمع خالي. قلت خيي كانت ما فاتحت الفاتورة. زين نص الوجه اشتغلنا. خمس ورقات. يعني ورقات انا. اكيد.